السلام عليكم. الإلحاد أو إنكار الخالق هو حكم سطحي كسون للغاية على قضية عميقة للغاية ممتلئة بالأدلة. الإلحاد بمعنى آخر لا يعد حلا، بل هو فقط مجرد اعتراف بالفشل في إيجاد حل. فالعالم من حولك وفي داخلك مليء بما لا يحصى من براهين وجود الخالق وحكمته وتدبيره وإتقان صنعه. ترى هذا في الذرة وما تحت الذرة، وفي المجرة وما فوق المجرة، وفي كل شيء، وفي أنفسكم أفلا تبصرون. ويقول عز وجل: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. فيا عجبا كيف يعصى الإله، أم كيف يجحده الجاحد، وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد، ولله في كل تحريكة وتسكينة أبدا شاهد. لكن الإلحاد بطبيعته يحاول أن يسفسط كل البراهين وينكر أيضا أجل البديهيات، وإلا فلن تستقيم له مقولة. ودعني أعرض عليك برهانا واحدا على ما أقول، وفكر معي. تخيل أنك خرجت من منزلك ذات يوم صباحا، فوجدت أمام باب المنزل كتالوجا ضخما فيه شرح تفصيلي لكل مكونات السيارة التي تجدها أمامك هذه: طولها، عرضها، لونها، كمية الزجاج التي فيها، قوانين الاحتراق الداخلي في المحرك الخاص بها، مقدار ضغط الهواء في الإطارات المطاطية الأربعة، مكونات صندوق التروس، كيفية التعامل مع أي عطل يحصل، وآلية عمل المكابح ودرجة شدتها. وقبل ذلك كيف تمت صناعة كل جزء في السيارة صغيرا كان أو كبيرا، فكل هذا موجود وبأدق تفصيل في الكتالوج وزيادة. عند هذه اللحظة هل يشك عاقل في أن كاتب هذا الكتالوج بهذه التفاصيل وهذه الدقة وهذا الإتقان عنده علم وإرادة وقدرة وحكمة ومشيئة، وقبل ذلك بالبداهة هو موجود؟ هل ينكر ذلك أحد؟ يستحيل أن يقفز لعقلك تصور آخر يفترض أن كتابة الكتالوج تمت ذاتيا مثلا. العجيب هنا، هل تعلم عزيزي المشاهد أن كل إنسان وكل حيوان وكل نبات وكل حشرة وكل ميكروب وكل فيروس، كل كائن حي يوجد بداخله كتالوج حقيقي كامل يحتوي على كل المعلومات الخاصة بهذا الكائن. نعم، كتالوج حقيقي مكتوب، وهو ليس مكتوب هكذا بحروف مجردة كما كتالوج السيارة في هذا المثال السابق، بل الأعجب أنه مكتوب بنظام الشفرة. نعم، شفرة كاملة تحتوي على كل ما يتعلق بالكائن الحي، فكل كائن حي قبل ظهوره يتم تشفير جميع أعضائه ووظائفه وكيفية عمل هذه الأعضاء، ولا معنى للكائن بدون هذا التشفير، وفي نفس الوقت لا معنى للتشفير بدون أن يتحول إلى كائن حي في مرحلة تالية. فهو كتالوج حقيقي عملاق مكتوب بنظام الشفرة في كل خلية من خلايا الكائن الحي. والكتالوج الخاص بالإنسان تمت فيه كتابة كل مواصفاتك بنظام الشفرة: طولك، ولون عينيك، ووظائف أعضائك، ونوع شعرك، وكمية البروتين التي تحتاجها عضلاتك، والقوانين التي تحكم أجهزة جسدك، وسرعة النبضة الكهربائية في أعصابك، ومعدلات ضخ الدم في قلبك، ومعدلات إفراز الهرمونات في غددك. وكل شيء قل أو كثر، صغر أو كبر في جسدك يوجد مشفرا في الكتالوج الخاص بك. فهناك تفصيل عجيب دقيق لكل وظائفك الحيوية، وطريقة تصنيع أعضائك، وكيفية تصنيع كرات دمك، وأنظمة الهضم والإخراج، والأيض والتكاثر، والسمع والبصر. وهناك فصل كامل في هذا الكتالوج خاص بحالات الطوارئ، مثل التعرض لنزيف حاد، والذي يستدعي عمل جلطة تغلق مخارج الدم، وانكماش شديد للطحال لضخ الدم المتخزن فيه لتعويض الفائق، ومنظومة معقدة من عدة مراحل لعمل انكماش في أوعيتك حيث لا يحدث هبوط لضغط الدم لحظة النزيف. كل هذا مكتوب في الكتالوج. أيضا يوجد في الكتالوج فصل كامل يتعلق بالتجهيزات اللازمة لحظة التعرض لميكروب مثلا، فالكتالوج يحتوي على طريقة تصنيع الجسم الدفاعي IgG،
وطريقة تصنيع الجسم الدفاعي IgA، وهو الذي يسمى بالجسم الدفاعي صاحب المهام الخاصة أيضا. الكتالوج يحدد متى تبدأ الشرايين التاجية في الضيق، والجلد في التجعد، والشعر في المشيب، ويصف الكتالوج بالضبط طريقة حدوث كل ذلك بمنتهى الدقة. الكتالوج ضخم جدا ويحتوي كل شيء عنك وكيفية تصنيع كل تفصيلة في جسدك. كتالوج أعجب مما يكون. ألم تسأل نفسك يوما ما كيف تتحرك أنت وكل من حولك وتتبعون نظام حركة وتفكير مبدئي واحد؟ فلنتابع. يتشكل هذا الكتالوج من 4 مليار حرف في كل خلية من خلاياك. يسمى هذا الكتالوج بالشفرة الوراثية أو الشفرة الجينية أو الجينوم أو DNA أو الموسوعة الوراثية، ويوجد داخل نواة كل خلية من خلايا جسدك أمام هذا الكتالوج. يجب أن تتوقف كثيرا وتفكر معي، فهذا الكتالوج هو محتوى معلوماتي وليس محتوى مادي، فالمعلومة شيء بينما المادة شيء آخر. المعلومة نتاج قدرة وإرادة وصنعة وحكمة. المعلومة لا مكان فيها للصدفة أو العبث. المعلومة تصدر عن علم، والأكثر دعوة للدهشة أن هذا الكتالوج المعلوماتي العملاق كما قلنا مشفر، حيث يوجد بنظام التشفير كودينج، وحين يتم فك التشفير ديكود تظهر المعلومات والخلايا والأعضاء والأجهزة والوظائف وكل شيء. فهل يشك عاقل في أن واضع هذا الكتالوج عليم وقدير وحكيم وحي وذو مشيئة وإرادة؟ وقبل كل ذلك هو موجود. لا يخلو كائن حي من نظام تشفيري، لا يخلو كائن حي من كتالوج تشفر من خلاله معلوماته ووظائفه وأعضاؤه. وهذه القضية هي التي جعلت فرانسيس كولينز الملحد الشهير مدير مشروع الجينوم البشري، والذي قام بقراءة الجينوم البشري كاملا لأول مرة في التاريخ، واستغرقت قراءته 13 عاما بدءا من العام 1990، واكتملت المهمة في أبريل من العام 2003. هذه القضية جعلته يصاب بصدمة معرفية ويعيد تدبر هذا العالم المدهش، عالم الشفرة الوراثية أو الشفرة الجينية، ليعترف بعدها بوجود الله الخالق القدير العليم، ويضع كتابه الشهير لغة الإله The Language of God. ولو نظرنا في عالم الكائنات الحية، فأول كائن على وجه الأرض على الإطلاق طبقا للأبحاث العلمية هو كائن يدعى السيناو بكتيريا، وهذا الكائن توجد معلوماته مشفرة داخل الجينوم الخاص به منذ البدء، فلا معنى للكائن أيا كان إلا بتشفير مسبق لكل المعلومات التي سيحتاجها ولكل الأعضاء التي تشكله. الكتالوج أو الجينوم الخاص بالإنسان كما قلنا يتشكل من 4 مليار حرف، وهذا يملأ 1000 مجلد بواقع 500 صفحة لكل مجلد، كلها موجودة في مساحة 1/1000 من المليمتر، ملتفين على نفسه 100,000 لفة داخل نواة الخلية. والجينوم الذي في حجم رأس الدبوس هذا يحمل معلومات تفوق في سعتها بليون مرة سعة فلاشة من حجم 4 جيجا. جميع المعلومات داخل الكتالوج مشفرة بنظام تشفير رباعي CGTA، فالقضية ليست مجرد حروف، بل هي حروف مشفرة. لو كان لديك كتالوج توجد فيه جميع معلومات السيارة مشفرة، هل تشك للحظة أن كاتبه لديه علم وقدرة وحكمة وإتقان؟ ومن البديهي أنه موجود، فما بالك بتشفير 4 مليار حرف بمنتهى الضبط والدقة؟ بل والذي سيجعلك تتوقف كثيرا هو أن شفرة كتالوج السيارة ستظل شفرة مكتوبة على ورق، ولو وضعناها داخل غرفة 1000 سنة فلن تتحول أبدا لسيارة. أما كتالوج الكائن الحي فإنه يتحول إلى كائن من لحم ودم. فالله هو الخالق الذي خلق هذه الشفرة، وهو البارئ الذي أخرجها من العدم، وهو المصور الذي صورها فصارت كائنا حيا بشكل مميز ثلاثي الأبعاد وأعضاء ولحم ودم وحياة. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
فهل ما زلت بعد كل هذا تجادل في الخالق المدبر الموجد القدير العليم؟ أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. وأخيرا، أنت لا تدري ما يحدث بك وما بالعالم من حولك، وتأتي لتتكلم عن الخالق. اصمت واتق الله. فبعد كل هذا، إن ما زلت على إلحادك فهذا ليس له إلا سببين ليس لهم ثالث: إما إنك كنت في غفلة وبلاء وجهل، وها قد علمت، فلا تكفر ولا تدع الشيطان يزال يضحك عليك ليدخلك النار، وأثق الآن. وإما إنك تعلم من البداية، وهذا ما أكدناه بكل الطرق النقلية والعلمية، وما زلت تكفر أيضا، ولكن لخدمة هوى معين أو منظومة معينة على حساب معصية الله عز وجل، لأجل الدنيا الدنيئة القليلة الحقيرة. وهنا والله لك نار من الله الجبار، وهذا ليس مزاح. يقول الله عز وجل: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وإلى هنا قد انتهينا بفضل الله وحده. هذه أول الرحلة، ورحلتنا ممتدة لننظر ونفكر معا في خطوات يسيرة نحو اليقين. فتابعونا في برنامجكم فكر معي.